كثير من قراء الخوارق والقصص الغير المفسرة على دراية بالنظرية القائلة أن الأرض جوفاء. تستند الفكرة إلى الأساطير القديمة للعديد من الثقافات التي تقول أن هناك أعراقا من الناس، حضارات بأكملها، تزدهر في المدن الجوفية. في كثير من الأحيان يكون سكان العالم أدناه أكثر تقدما من الناحية التكنولوجية مما نحن عليه على السطح. يعتقد البعض أن الأجسام الطائرة المجهولة ليست من كواكب أخرى، ولكن تصنعها كائنات غريبة في باطن الأرض. من هم هؤلاء الكائنات الغريبة؟ كيف جاءوا ليعيشوا داخل جوف الأرض؟ وأين مداخل مدنهم؟ واحدة من أكثر الأسماء شيوعاً التي يتم الاستشهاد بها لمجتمع السكان تحت الأرض هي أغارثا، وعاصمتها شامبالا. مصدر هذه المعلومات على ما يبدو هو The Smoky God، السيرة الذاتية للبحار النرويجي أوليف يانسن. وفقا لقصة بعنوان أسرار المدن الجوفية أغارثا كتبها ويليس إيميرسون، تشرح كيف أبحرت مركبة يانسن عبر مدخل إلى باطن الأرض في القطب الشمالي. عاش لمدة عامين مع سكان شبكة مستعمرات أغارثا الذين كما كتب إيميرسون يبلغ ارتفاعهم أكثر من 3 أمتار بالكامل، وكان عالمهم مضاء بشمس مركزية. شامبالا الصغرى إحدى المستعمرات كانت أيضا مقر حكومة هذه الشبكة، في حين أن شامبالا الصغرى هي قارة داخلية، فإن مستعمراتها التابعة هي عبارة عن أنظمة بيئية مغلقة أصغر تقع أسفل قشرة الأرض مباشرة أو داخل الجبال بشكل خفي. دفعت العديد من الكوارث والحروب التي تحدث على السطح هؤلاء الأشخاص إلى العمل تحت الأرض. وفقا لبعض المصادر، الحرب الأطلسية والليمورية المطولة وقوة الأسلحة النووية الحرارية التي أغرقت ودمرت في النهاية هاتين الحضارتين المتقدمتين للغاية. الصحراء وجوبي والمناطق النائية الأسترالية وسحاري الولايات المتحدة ليست سوى أمثلة قليلة على الدمار الذي نتج عن ذلك. تم إنشاء المدن الفرعية كملاجئ للناس وكملذات عاملة للسجلات المقدسة والتعاليم والتقنيات التي اعتزتها هذه الثقافات القديمة. يزعم أن هناك عدة مداخل لمملكة أغارثا في جميع أنحاء العالم. كهف كنتاكي موموث في جنوب وسط كنتاكي الولايات المتحدة، جبل شاساتا كاليفورنيا الولايات المتحدة. يزعم أن مدينة تيلوس الأغارثية موجودة داخل هذا الجبل وتحته. ماتو جوروسو البرازيل، من المفترض أن تقع مدينة بوسيد تحت هذا السهل. شلالة إغواسو الحدودية أو البرازيل والأرجنتين، جبل إيبوميو بإيطاليا، جبال الهيمالايا، التبت. يزعم أن مدخل مدينة شونشي تحت الأرض يحرسه رهبان هندوس. منغوليا، يزعم أن مدينة شينغو الواقعة تحت الأرض تقع تحت حدود منغوليا والصين. راما الهند، تحت هذه المدينة السطحية توجد مدينة جوفية ضائعة منذ فترة طويلة كما يقولون، وتسمى أيضا راما. هرم الجيزة مصر، مناجم الملك سليمان، القطبين الشمالي والجنوبي. ولعلمك أن كل هذه المداخل هي محروسة بشكل أو آخر.
هناك اعتقاد قديم عند شعب الهند لا يزال يحتفظ به البعض في سلالة جوفية من الناس الثعابين الذين يسكنون مدينة باتالا وبوغافاتي. وفقا للأسطورة فإنهم يشنون حربا على مملكة أغارثا. وفقا لكتاب سكان الأعماق يتم وصف ناغاس بأنها سلالة أو أنواع متقدمة جدا تتمتع بتقنية عالية التطور، كما أنهم يحتقرون البشر الذين يقال إنهم يخطفونهم ويعذبونهم ويتزاوجون معهم، بل حتى يأكلونهم. بينما يقع مدخل بوجافاتي في مكان ما في جبال الهيمالايا، يؤكد المصدقون أنه يمكن دخول باتالا من خلال بئر شيشنا في بيناريس. يقول ويليام مايكل موت في كتابه سكان الأعماق وفقا لما ذكره عالم الزواحف والمؤلف شيرمان إيمنتون، كما هو مذكور في كتابه الزواحف السامة، فإن هذا المدخل حقيقي جدا ب40 درجة تنحدر إلى منخفض دائري وينتهي عند باب حجري مغلق مغطى بكوبرا بارزة. في التبت هناك ضريح صوفي كبير يسمى أيضا باتالا، والذي يقول الناس هناك أنه يجلس فوق كهف قديم ونظام أنفاق، والذي يصل إلى جميع أنحاء القارة الآسيوية وربما خارجها. كما أن ناغاس لديهم تقارب مع المياه، وغالبا ما يقال أن مداخل قصورهم تحت الأرض مخبأة في قاع الآبار والبحيرات العميقة والأنهار. في مقال بعنوان الأرض الجوفاء أسطورة أم حقيقة، كتب رات شتايجر على أساطير الأوائل القديمة، وهو جنس قديم سكن سطح كوكب الأرض منذ ملايين السنين ثم انتقل إلى جوفها. كتب شتايجر يقول: لقد اختار القدامى وهم جنس ذكي للغاية ومتقدما علميا هيكلة بيئتهم الخاصة تحت سطح الكوكب وتصنع جميع احتياجاتهم. إن البشر القدامى هم من نفس نسلنا، لكن لديهم عمر طويل للغاية ويعودون إلى ما قبل الإنسان العاقل بأكثر من مليون سنة. يظل القدامى عموما بمعزل عن الشعوب السطحية، لكن من المعروف أنهم من وقت لآخر يقدمون النقد البناء، وقد قيل أنهم غالبا ما يختطفون الأطفال البشريين لتعليمهم وتربيتهم على أنهم أطفالهم. واحدة من أكثر الحكايات إثارة للجدل حول سكان الأرض الداخليين هي ما يسمى بلغز شيفر. في عام 1945 نشرت مجلة Amazing Story تحت رئاسة تحرير راي بالمر قصة رواها ريتشارد شيفر، الذي ادعى أنه كان مؤخرا ضيفا على ما تبقى من حضارة تحت الأرض. على الرغم من أن قلة صدقوا القصة حقا، فإن أي شخص يشك في أن شيفر ربما كان في الواقع ذهانيا، إلا أن شيفر أكد دائما أن قصته كانت صحيحة. لقد زعم أن الألدر ريس أو التيتون جاءوا إلى هذا الكوكب من نظام شمسي آخر في ماضينا ما قبل التاريخ. بعد فترة من العيش على السطح أدركوا أن شمسنا كانت تسبب لهم الشيخوخة المبكرة، لذلك هربوا تحت الأرض وقاموا ببناء مجمعات ضخمة للعيش فيها. في النهاية قرروا البحث عن منزل على كوكب جديد وإخلاء الأرض، وتركوا وراءهم مدنا تحت الأرض تسكنها كائنات متحولة أو ما يسمى السايبورغ. حاليا هي عبارة عن خليط بيولوجي وميكانيكي. الروبوتات الشريرة ديرو والروبوتات الجيدة تيرو. كانت هذه الكائنات هي التي ادعى شيفر أنه التقى بها. على الرغم من الشعبية الهائلة التي تتمتع بها لعبة شيفر ميستري في Amazing Story، فقد استطاع بالمر أن يستغلها على الرغم من كل ما يستحقه، وبعد ذلك لم يتم الكشف عن موقع مدخل هذا العالم تحت الأرض.
لا يزال هناك الكثير ممن يعتقدون أن هذه الحضارات السرية موجودة وأن الأجناس الغريبة لا تزال تسكنها، ومع ذلك نادرا ما تسمع عن شخص يقوم برحلة استكشافية للبحث عن هذه المداخل الخفية المحروسة ومواجهة سكان الأرض المجوفة.